بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه المنطقة في أعالي جبال قرغيزستان، خلف هذه السلسلة من الجبال تكون الصين. هذه منطقة نهاية أرض الإسلام. طبعا هنا منطقة نهاية وادي فرغانة، الجبال هذه ليس الوادي بعد هذه الجبال. هنا الخيل، وهي يعني كثيرة جدا في هذه البلاد، في كل مكان حيثما توجهت تجد الخيل، وهي طعام أساسي يعني لحم الخيل، وكذلك ألبانها يصنع منها شراب يقال القمز أو الجمز هكذا. هذا أذكر أن الرحالة بن بطوطة ذكر أن الأتراك يشربونه بكثرة في تلك البلاد. يعني هو فيه نوع من الأنبذة، يعني ربما يحمض فربما وصل إلى درجة الإسكار، فإذا وصل إلى الإسكار حرام، وربما تجد في عبارات الفقهاء أن هذا حرام يعنون هذا. وابن بطوطة يقول كانوا يشربون الخمر من هذا، من لبن الخيل. المناطق ما شاء الله يعني وفيرة الخير، الأعشاب كثيرة جدا، المراعي، الينابيع في كل مكان. الجو بارد طبعا، الآن نحن في نهاية تموز، الآن أظن 24 أو 25 تموز. الحرارة يعني تنقص عن الوادي ربما أكثر من 20 درجة، ونحن نسير باتجاه الجبال ربما نصل إلى الثلج. فالحمد لله رب العالمين على نعم الله سبحانه وتعالى. الناس هنا كلهم مسلمون بفضل الله سبحانه وتعالى. بعد هذه الجبال تكون الصين. في هذا الوادي، وادي فرغانة، تم ترسيم الدولة، يعني طلب الصينيون الصلح من قتيبة ابن مسلم الباهلي رحمه الله في عصر سيدنا عمر بن عبد العزيز، طلبوا منه الصلح. كان المسلمون يتوجهون باتجاه الفتح الإسلامي، فطلبوا الصلح وعقدوا معاهدة رسمت فيها حدود الدولة الإسلامية التي هي عند وادي فرغانة هذا وهذه الجبال. المنطقة كثيرة العسل، فيها مراعي النحل كثيرة جدا، حيثما تتجه يمين أو يسار تجد العسل، تجد المناحل. والعسل هنا في هذه المنطقة من الأنواع الفاخرة جدا، لأنه في أعالي الجبال. نحن ربما الآن 3-4 آلاف متر على سطح البحر، ربما أكثر، لا أدري بالضبط كم. منطقة حقيقة رائعة جدا وجميلة جدا ومباركة، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.